السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا النهار غنشوفو درس ديال تغير الهيكل الكربوني، donc la modification du squelette carboné. Donc on va commencer par une introduction. يعني غنبداو بواحد l'introduction. Donc production des carburants، إنتاج المحروقات. La pétrochimie اللي هي كيمياء ديال البترول consiste à transformer le pétrole brut, généralement inutilisable directement, en produit adapté à la demande des consommateurs. c'est-à-dire هاد الكيمياء البترول بيان لا بتروشيمي كتهتم وبيان كتختص على تحويل البترول الخام، يعني غير قابل للاستهلاك مباشرة أو الاستعمال مباشرة، إلى منتوجات اللي هي كتلائم الطلب ديال المستهلكين. Donc c'est le cas des gaz utilisés comme combustible. Donc يعني هو نفس الشأن ولا كما هو الحال بالنسبة للغازات اللي كنستعملوهم كمحروقات، بحال البروبان، البيوتان، الغازوال، دي كاربورون دي موتور ديزل، يعني وقود ديال المحركات، اي كيروزين. هذاك الكيروزين راه هو المستعمل في مفاعلات الطائرات etc. Ceci s'effectue par des réactions، يعني هادشي راه كيدار par des réactions chimiques، تفاعلات كيميائية اللي غنشوفهم ان شاء الله في هاد الشابيتر. دونك غنشوفو دابا لي تكنيك دو موديفيكاسيون دو لا شين كاربوني، يعني تقنيات تغيير او تحويل ديال السلسلة الكربونية. إذن أول حاجة غنبداو بغاكورسيسمون دو سكوليت دو سكوليت كربوني، يعني تقليص ديال السلسلة الكربونية. دونك عندنا السلسلة مثلا كتكون طويلة، حنا كنحاولو أننا كنقلصوها. إذن أول حاجة نشوفو كراكاج كاتاليتيك. كراكاج هو التكسير، كاتاليتيك حفزي وبيان تحفيزي. إذن شنو هو الكراكاج؟ دونك كراكاج c'est une opération au cours de laquelle on obtient des hydrocarbures légers à partir des hydrocarbures lourds. يعني هاد التكسير هو واحد الطريقة خلالها كنحصلوا على هيدروكربورات قصيرة وبيان خفيفة باستعمال هيدروكربورات اللي هي ثقيلة وبيان طويلة، يعني ديك لاشين كربوني ديالها كتكون طويلة. دونك كنقولوا بأن الكراكاج، دونك لو كراكاج اي كاتاليتيك سي سو في اون بريزونس دان كاتاليزور، يعني كيتسمى هذاك الكراكاج كيتسمى تحفيزي ولا حفزي ولا هادي إلا كان كيتستعمل بوجود حفاز. إذا بحال دابا هنا عندنا الهكسال اللي درنا ليه كراكاج كاتاليتيك كيعطينا البيوت ان اي ليتان. كتشوف بأن الهكسان يعني عنده لاشين كربوني اللي هي شوية طويلة فيها 6 كربون، وكيعطينا البيوتان اللي فيه 4 والليتان اللي فيه 2 ديال لي كربون. فوالا. دونك لا دوزيام تكنيك اللي هي التكسير بوجود بخار الماء بيان الفابو كراكاج. فابو كراكاج. دونك il se fait en présence d'eau، يعني كيتم بوجود الماء، et en absence du catalyseur. ما كاينش عندنا الحفاز، ما كنستعملوش هنايا، فواحد ان تمبيراتور فوازان دو 800 دوغري، يعني كنديروه فواحد درجة الحرارة تقريبا ديال 800 ديال 800 دوغري سي. et le produit essentiellement des alcènes، وكيعطينا يعني لي برودوي ديالو كتكون essentiellement des alcènes. دونك باغ اكزومبل الا خدينا هنا البيوتان اللي درنا ليه الفابور كراكاج، دونك كيعطينا ليثيلين بلس ديزيدروجين H2. هنا البيوتان فيه 4 ديال لي كربون، عطانا ليثيلين اللي فيه 2 كربون و الهيدروجين. فوالا. هنايا ليثيلين دونك هنايا 2 فوا، يعني كتكون يعني 2 موليكول ديال ليثيلين بيان ليتان. نشوفوا لا ميثود لا تكنيك الثانيه اللي هي غوفورماج كاتاليتيك. غوفورماج كاتاليتيك بيان اعاده التكوين. دونك il permet de changer la structure de la chaîne carbonée. اذا بحال كنعاودوا يعني كنبدلوا هذيك لاشين كربوني كنعاودوها سون شونجي النومبر دي زاتوم،
هنايا كنعاودو كنبدلو هاديك لا ستركتور ديال لاشين، ولكن ما كنبدلوش لو نومبر ديال لي زاتوم، كيبقى هو في هاديك لا موليكول. ماشي بحال دابا هنايا بالنسبه للفابو كراكاج بيان البراكاج، عندنا بحال دابا هنايا في الفابو كراكاج كان عندنا البيوتان فيه 4 ديال لي زاتوم ديال الكربون، وعطانا ايثيلين يعني فيه 2 كربون. هنا نو، on va garder le même nombre des atomes, يعني غيبقى عندنا هو le même. Donc selon le choix du catalyseur, on oriente la réaction vers une isomérisation ou vers une cyclisation. Donc حنا كنحصلوا سوا على دي زوزومير، يعني واحد ايزومير ديال هذاك البرودوي الاول، او بيان كندير واحد سيكليزاسيون. حنا غنشوفوها. دونك بروميير ميثود الاولى اللي هي غاميفيكاسيون. غاميفيكاسيون هي الالكان جو بونس بالعربيه. Un alkane à chaîne linéaire peut se transformer en un isomère à chaîne ramifiée. يعني إلا كان عندنا واحد الأركان اللي هي راه الشين ديالو لينيير خطية، ديك السلسلة ديالو خطية، كنقدروا يعني نحولوه لواحد ليزومير ديالو اللي لاشين ديالو غاميفي. إلا خديتو بحال دابا هنا الهبطان أو بيان داك لو برودوي اللي عندنا 2 دي ميثيل بنتان، راه غتكون عندهم غتلقاهم سون دي زوزومير. دونك حنا شنو درنا لهداك الهبطان؟ غير درنا لي غاميفيكاسيون او بيان باغ سيكليزاسيون. سيكليزاسيون التحليق، ماشي التحليق ولكن التحليق يعني كنردوه حلقي، يعني كيكون مثلا لينيير، يعني كتكون لاشين اوفيرت ومن بعد كتولي حلقيه، يعني كتولي فيرمي. ابارتيغ دان الكان لينيير اون اوبتيان ان الكان cyclique avec formation des hydrogènes H2. بحال دابا هنايا انطلقنا من الهكسان اللي هو لينيير، دونك الشين لينيير، وعطانا ميثيل سيكلوبنتين اللي هو سيكليك بلس دي. الميثود الثالثه اللي كاينه في هذا الغوفورماج كاتاليتيك اللي هي دي زيدروجيناسيون. Elle consiste à transformer une liaison covalente simple CC en une liaison double. سيتادير كنطلقوا من واحد الليزون اللي هي رابطه تساهميه بسيطه اللي هي سي سي، الدوبل ليزون رابطه ثنائيه سي سي، يعني كنطلقوا من الكان لالسين، سيتادير فورمي دي زالسين. بحال دابا هنايا انطلقنا من ليتان اللي عنده واحد الليزون اللي هي سامبل راه هي ما بين لي دو كربون، وحصلنا على الايثان اللي فيه دوبل ليزون بلس دي زيدروجين. Donc, on remarque une déshydrogénation peut être accompagnée d'une cyclisation. C'est-à-dire هذيك لا ميثود الاولى اللي درنا ديال السيكليزاسيون راه تقدر يعني تكون دار او ميم طون مع هذيك ديزيدروجيناسيون، يعني ازاله ديال الهيدروجين او بيان هذيك التحليق. يقدروا هاد لي دو ميثود يداروا في نفس الوقت او ميم طون. دونك او بيان باغ الكيلاسيون. دونك الكيلاسيون الكيلاسيون هي الألكلة بالعربية، est une substitution. دونك لا نو سمحوا لي، دونك هذه خربقتها ماشي مشكل، غنحيد هاد سميتها. دونك هنايا اون باس على troisième méthode بيان troisième type troisième technique. on passe à la troisième technique هي allongement de la chaîne carbonée. دونك ملي كنقولوا allongement de la chaîne carbonée هي إطالة السلسلة الكربونية. إذا soit par alkylation. إذا alkylation est une substitution d'un atome d'hydrogène d'une chaîne carbonée par un groupe alkyle. c'est-à-dire يعني بحال اللي كنستبدلوا، يتم استبدال واحد لاطوم ذرة ديال الهيدروجين في هذيك السلسلة بواحد الالكيل. Donc il peut s'effectuer en combinant un alkane léger et un alcène léger pour obtenir un alkane plus lourd. يعني اننا كنقدروا هاد الطريقه، يعني كنضموا واحد الالكان وواحد الالكين كيكونوا بجوج خفاف باش كنلقاو في الاخير واحد الالكان اللي هو اثقل، واحد الشين ديالو اللي كتكون كبيره. سي لوبيراسيون انفيرس دو كراكاج. دونك هذه هي العكس ديال هذاك الكراكاج ديال التكسير. دابا هنايا مثلا خدينا سي 4 اش 10 بلس سي 4 اش 8، يعني الالكان هذاك راه الالكان الاول
زائد هذاك الالسان الثاني باش نحصلوا في الاخير على واحد الالكان اللي هو اشان اللي هي كبيره. دونك بيان باغ بوليميريزاسيون. بوليميريزاسيون اللي هي بالاضافه المتعدده، يعني كناخذوا واحد الموتيف ويا واحد لا موليكول وكنبقاو اشاك فوا كنبقاو نعاودوه بزاف ديال المرات. دونك اون بوليميريزاسيون اي اون اديسيون ريبيتي، هي اضافه متعدده دان غران نومبر دو موليكول انساتوري، يعني كنضيفوا واحد العدد كبير ديال لي موليكول اللي هما غير مشبعين ابولي، هادو كيتسموا دي مونومير. Elle résulte de la formation d'une macromolécule. Donc في الاخر كنحصلوا على واحد الماكروموليكول، واحد الموليكول اللي هي كبيره نومي بوليمر، كنسميوها بوليمر. D'une manière générale, on peut donc voir l'équation de la réaction de polymérisation se forme de N, donc CH2 de liaison CHA. Donc هذيك N يعني fois N، وكتعطينا واحد البوليمر وبيان واحد الماكروموليكول اللي هي CH2CHA، يعني كتعاود وبيان qui se répète donc plusieurs fois n fois. N appelé indice de polymérisation et le groupe CH2CHA est appelé motif du polymère. Donc exemple de polymère et leur principale application. Donc par exemple le monomère l'éthylène CH2CH2. Donc le polymère ديالو هو البوليإثيلين PE المعروف PE CH2CH2 qui se répète donc n fois. Avec le polymère, les applications ديالو soit les emballages d'aliments, soit les films plastiques, les flacons, les bidons, etc. Donc même chose اللي خدينا بالنسبة للبروبين، بالنسبة للكورير de vinyle, etc., etc. Et merci beaucoup pour votre attention.